نخلكم أمنتي كرستنا الرحس مجمارس ومربعة يقبرلنا صمنا بسلام جميلنا كن في الصم نايقز أبيهر محرت نايم أملاك دماء أمالات النب كلنا يخون الشيء صم أربعة عمت مساء النس أمو صمي كوينجن كل جزء إن حتوتات ويدما كل جزء إن حتوتات هالله حدا كابو جل كابو انت دقا رئينا ويدانان أملاخنا مدحانينا يسوس كريستوس لوتو سبهات نمنتاي صيمو زبليو كالا أيدما ويدانان أملاخنا مدحانينا يسوس كريستوس زوز أمو صوم 4 معالتن 4 ليتنيو سلمنتاي 4 معالتن 4 ليتن صيمو مالت لعليلو 5 سوسة تحت يلدما 30 إسرا زي كونه توساخي أبي صوم نابلا نصوعينا نزي صوم زي سلمنتاي أبي صوم ناتبه لي يصوع كالي ويتانان أملاخنا مدحانينا يسوس كريستوس زي صوم 55 4 معالتن 4 ليتنيو نحنا النصومو صوم جنا 55 معالتني سلمنتاي ببينخو خون تدليو كالي أبي صوم زلوا سنابتي نناتن أسمات اللو ونديو سلازي نزيئن نمملاس أبزا حز أرس حفتي نقولن ملستات ألنا سلازي نهبقى قبلكم بسم أب وولد ومنفس قدوس هادو أملاك أمين رحس مجمار صوم حدا كاب شوعتنا أواج أصوامات أبي صومي إذا صوم زي فتاري سماياتن مدرن قويتانا إيسوس كريستوس دحري بإيد يوحنس متماقو أبقدام قرنطس كيدو 4 معالتن 4 ليتن زوز أمو صوميو سلمنتاي قويتا صومي توليدو صوات ومكرا تقبلو بموتو نموت أدام سعيرو بتنسائيو تنسائيهبو ندك سبات فصم دحنت نمهابيو كالا أي حقاقي هجو قويتانان أملاخنان مدهانينا يسوس كريستوس قدمي بقالو صومون صولين إلو مئزازو بعلو نتي قنعن رتعن منقدي صوم بقبري أرأيو كوينو نخمهرنا صومي نزيئهم زتزوعهم أمو كريستوس كا مئنتي أسرو كتسعبو أرأيا حدقلكم مئنتاكم مكرا سقبه قدامي بيتروس معرف كلت فقدي سران كلتن ويتانان أملاخنان مدحانينا يسوس كريستوس قدمي زخونه قبري مفصام صوم قدامنت حقي مخانو نگرنا سلمنتاي ويتا 4 معالتن 4 ليتن صومه أدام أب4 معالتي زتوهبو كبري سلازت فئة ويتانان مدحانينان يسوس كريستوس ون كبر أدام نمملاس 4 معالتي صومه نبو مسي 4 معالتن 4 ليتن صيمو حق أوريد تقبله ويتانان أملاخنان مدحانينا يسوس كريستوس دما 4 معالتن 4 ليتن صيمو حق وانجل سرعم زيزاءات 24 نبو مسي زلاقهم 12 سليتي مدر رست سليم 4 معالتم تملسو زهلكو 18 فقد 25 ويتانان مدحانينان يسوس كريستوس دما مرح منغست سمايات سلازخونه 4 معالتن 4 ليتن صومه اتي اب 4 معالتي تسألوث ملك قرص أكال زتسرعلو سب
ዝበደለ ጎይታናን ኣምላኽናን መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ድማ ካሕሳ ንክኸውን ኢሉ 40 መዓልትን 40 ለይትን ጾመ። ስለምንታይ እዚ ጾም እዚ ዓብይ ጾም ተባሂሉ? ጎይታናን ኣምላኽናን መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ባዕሉ ዝጾሞ ጾም ስለ ዝኾነ እዩ። ጎይታናን ኣምላኽናን መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ንሰለስተ ኣርእስተ ሃጣውእ ዝበሃሉ ዓበይቲ ፈተናታት ሰይጣን ዝሰዓረሉ ስለ ዝኾነ እዩ። ንስስዕቲ ብትዕግስቲ፣ ንትዕቢት ብትሕትና፣ ንፍቕሪ ገንዘብ ድማ ብምጽላእ ሰዓሮም። ካብቶም ካልኦት ኣጽዋማት ዝጽወመሉ መዓልትታት 55 ዝበዝሕ ስለ ዝኾነ እዩ። ስለምንታይ 55 መዓልትታት ንጸውም? ዓብይ ጾም ብመሰረት ባህሪ ሓሳብ ዓመት መጽአ ዝጅመረሉን ዝፍጸመሉን ዝተፈላለየ ዕለት ዳ ይኹን እምበር ብዝሒ ዕለታቱ ሓደ እዩ ማለት 55 መዓልትታት ጥራይ እዩ። ኣብ 55 መዓልትታት ዓብይ ጾም 8 ቀዳምን 7 ሰንበትን ማለት 15 መዓልትታት ኣለዉ። ኣብዞም 15 መዓልትታት ካብ ጥሉላት እምበር ካብ እክለ ማይ ኣይጽወምን እዩ። ስለዚ ብዘይ እዞም 15 መዓልትታት ድማ 40 መዓልትታት ጾም ይኸውን። ኣብ ዓብይ ጾም ከም መእተውን መውፅእን ዝጽወሙ 2 ሰሙናት ኣለዉ። እዚ መእተዊ ናይ መጀመርታ ሰሙን ዘወረደ ዝበሃል 8 መዓልትታት ኮይኑ እቲ መዕፀዊ ናይ መወዳእታ ሰሙን ድማ ሰሙነ ሕማማት ዝበሃል እዩ። 7 መዓልትታት ዘለዎ ማለት። ስለዚ ከም እግርን ርእስን ኮይኖም ምስ ዓብይ ጾም ብሓንሳብ ተቖፂሮም 55 መዓልትታት ይኾኑ። ሰናብቲ ዓብይ ጾም ኣስማት ኣለዎም ዶ? እወ ንነብሲ ወከፎም ኣስማት ኣለዎም። ነዚኦም ዝሰርዓሎም ድማኒ ሊቅ ናይ ቤተ ክርስቲያን ቅዱስ ያሬድ እዩ። እግዚአብሔር ጾምና ብሰላም ጀሚሩ